الكويتيين احتلوا المحمرة سنة 1783 84 اللي يسمونها خرمشهر. ايه وحكموها. احتلوا المحمرة ورفعوا العلم الكويتي على المحمرة. الكويتيين احتلوا الفاو ثلاث مرات، مو مرة ولا مرتين. الفاو ثلاث مرات، مو مرة ولا مرتين. الكويتيين عادوا السيطرة على البصرة يعني بالفترة هذه. الكويتيين احتلوا البصرة، يعني دشوا الجيش الكويتي البصرة. احنا الكويتيين. احنا الكويتيين. احتلينا هذا عبادان. اللي يريد حتى احتلينا عبادان. احتلينا عبادان. اذا البصرة وعبادان والفاو والفاو والمحمرة والمحمرة وميناء بندر خميني الآن، اللي بندر خميني. وميناء بندر خميني. وصلنا إلى مدخل هالاماكن هذه كلها احنا الكويتيين رفعنا عليها العلم الكويتي. كلها العلم الكويتي. اي بس اخوي ناصر عفوا، الكويت كانت توها مؤسسة، يمكن صار لها 15 سنة او 10 سنين. لا لا أكثر. 20 سنة؟ أكثر أكثر أكثر. خطأ التاريخ. احنا كتبنا التاريخ غلط. الكويت موجودة من 1570. من 1570؟ 1570 الكويت أكيد موجودة. أمريكا العظمى هذه، الكويت قبل أمريكا بكثير جدا. احنا كان الكويت موجودة قبل أمريكا. قبل I'm from Kuwait. Oh, Kuwait. Ah, you know Saddam Hussein? هاي حيل قوية.